الفصل 12. سأموت من الأعلى أولا. أصبح مرض الزهايمر كابوس مواليد جيل الطفرة السكانية، فقد ضمن الرخاء وتطور الرعاية الطبية أن تعيش الفئة المقبلة على منتصف العمر الآن لفترة أطول من أي فئة مماثلة لها في التاريخ، وأن يشهد أصحابها نتيجة لذلك وقوعا في الخرف أكثر من أي جيل سبق. من المتوقع أن يزداد عدد الكنديين المسنين بنسبة 50% في نصف القرن المقبل. تبلغ وفيات مرض الزهايمر في الولايات المتحدة 100,000 شخص سنويا، وقدر عدد المصابين في عام 1999 ب4 ملايين مريض. يتوقع أن تصل هذه الإحصائية الأخيرة إلى 15 مليونا بحلول عام 2050 في حال استمرار المؤشرات الحالية. إن الظروف التي تؤدي بالناس إلى الخرف أو الجنون حرفياً تصبح أكثر شيوعاً مع تقدمنا في السن. يعاني 3% من البشر في سن 70 مرض الزهايمر أو غيره من أشكال الخرف الأخرى، وبحلول سن 77 يرتفع هذا الرقم إلى 13%. تصبح التكلفة المالية على مقدمي الرعاية هائلة، وكذلك العبء الجسدي والعاطفي. فكيف بأصحاب العقل السليم أن يتخيلوا المعاناة التي يمر بها شخص يشهد ذاكرته وعقله وذاته إذ يتلاشون في فوضى طفولية، يفقد السيطرة على التعبير العاطفي والكلام والوظائف الجسدية شيئا فشيئا. وإذا استمر المرض في مساره الطبيعي يأتيه الشلل متبوعا بالموت. يقول أحد مرضى الزهايمر: هذا أسوأ ما يمكن أن يصيب إنسانا مفكرا. يمكنك أن تشعر بنفسك تنهار بكل ما فيك داخليا وخارجيا. كان المريض يتحدث إلى ديفيد شينك مؤلف كتاب النسيان، وهو كتاب تنويري عن تاريخ مرض الزهايمر. يقتبس شينك أيضا من جوناثان سويفت الكاتب الإيرلندي الساخر خفيف الدم من القرن 17 الذي كان من عمالقة الفكر قبل أن يتحول عقليا إلى قزم في سنواته الأخيرة، حينما خذلته ذاكرته وتبعثرت أفكاره. رثى سويفت نفسه في رسالة كتبها خلال المراحل الأولى من خرفه، يقول: أنا لا أقرأ ولا أكتب ولا أتذكر ولا أتحدث. وفي رسالة أخرى قال: لم أعد أستطيع كتابة 10 أسطر دون الوقوع في أخطاء ساذجة، وهو ما يمكن لأي امرئ أن يراه من كم الخربشات وبقع الحبر التي تراكمت خلال إتمام هذه الرسالة. وإلى جانب ذلك لم أعد أملك ولو شذرة واحدة من الذاكرة. أولى البنيات التي تتدهور في مرض الزهايمر هي الحصين، مركز المادة الرمادية في الفص الصدغي للمخ، والذي يقع على جانبي الأذنين. يلعب الحصين دورا نشطا في تكوين الذكريات، ويطلع بوظيفة مهمة في تنظيم الضغط النفسي. ولا يخفى على أحد أن الارتفاع المزمن في مستويات هرمون الضغط النفسي الكورتيزول يمكنه أن يقلص حجم الحصين. هل يحتمل أن تتسبب تجارب الحياة السابقة والقمع العاطفي والضغط النفسي طويل الأمد في الإصابة بمرض الزهايمر؟
البحوث العلمية تؤكد ذلك، وكذلك النظر من كثب في حياة مرضى الزهايمر، سواء كانوا أناسا عاديين أو مشاهير مثل سويفت أو رئيس الولايات المتحدة السابق رونالد ريغان. تمدنا التجارب على الحيوانات بدليل مثير للاهتمام، مفاده أن العلاقات المبكرة قد يكون لها دورا حاسما في التطور اللاحق للخرف. ففي هذه التجارب لم تعاني الفئران التي لاقت معاملة حسنة في الطفولة أي فقدان لخلايا الحصين في سن متقدمة، ظلت قدرتهم على التذكر سليمة. وفي المقابل كانت الفئران التي لم تلقى معاملة حسنة أكثر عرضة للمعاناة من انكماش الحصين، وأظهرت قصورا أكبر في الذاكرة في سن الشيخوخة. أما في البشر فقد وجدت دراسة شهيرة أجريت على الراهبات أن الفقر اللغوي في الصغر كانت له علاقة وثيقة بالخرف والموت المبكر في أواخر العمر. فحص البحث بأثر رجعي السير الذاتية المكتوبة بخط اليد لمجموعة من الراهبات الشابات المبتدئات، والتي كتبنها خلال عامهن الأول بالدير. كان متوسط أعمارهن وقت كتابة التقرير 23 عاما، وبعد أكثر من 6 عقود طلب الباحثون الاطلاع على تصريحات السيرة الذاتية التي أدلت بها كل منهن، وبالإضافة إلى ذلك أخضعت هؤلاء الراهبات المسنات للفحص للتأكد من صحتهن العقلية وإدراكهن. طلب من كل راهبة كجزء من الدراسة منح الإذن في إجراء تشريح بعد وفاتها، وقد تبين أن من أظهرن شحا في الأفكار واستخدمن لغة أقل حيوية في مذكراتهن الشبابية كن أكثر عرضة بالتناسب للإصابة بمرض الزهايمر مع تقدمهن في السن، إلى جانب إبداء سمات المرض المميزة في المخ. إن ثراء اللغة أو فقرها يحدده الكثير من العوامل، ولكن السائد بينها هو جودة العلاقات العاطفية في الصغر. يبدو أن مؤلف الرواية العالمية الكلاسيكية رحلات جاليفر كان يعاني ضعفا في قدرته اللغوية، بنظرة فاحصة تظهر حياة جوناثان سويفت وكتاباته فقرا في التجربة العاطفية المحسوسة والتعبير العاطفي المباشر. لقد اقتصرت قدراته الاستثنائية إلى حد بعيد على الأفكار المجردة والفكاهة اللاذعة الجافة، لدرجة أنها استعصت على القراء الأقل تمرسا. وكما رأينا في حالة جيل دراندر، يمكن للفكاهة أن تصبح أسلوب تكيف لحجب الألم العاطفي الواعي وتمويه الغضب، ومنح صاحبها وسيلة لنيل قبول الآخرين. يمكننا استقراء المشاعر السلبية الكثيفة التي أججت سويفت، خصوصا غضبه اتجاه النساء، من الأسلوب السلبي العدواني الذي استخدمه في هجائه الوقح، ومن بعض المقتطفات الوصفية الفجة في رواياته. يحكي سويفت عن واحدة من أكثر التجارب المقززة التي تعرض لها جاليفر في رحلاته، والتي حدثت عند لقائه ثديا أنثويا في أرض العمالقة برودي بناج. راقب جاليفر في هذا المشهد مرضعة ترضع طفلا. يقول: يجب أن أعترف أنني لم يثر اشمئزازي شيء قط أكثر من مرآي صدرها الوحشي الذي لا يسعني مقارنته بأي شيء.
كان يبرز ل6 أقدام، ولا يمكن لمحيطه أن يقل عن 16 قدما. بلغت الحلمة حجم نصف رأسي تقريبا، وكان لونها ولون الضرع متباينا مع البقع والبثور والنمش، بحيث لا يمكن لشيء أن يثير الغثيان أكثر منه. يمكننا أن نفهم هذه الواقعة المزعجة على مستوى أعمق عندما نعلم بأن سويفت عانى أذى عاطفيا جسيما في طفولته، وهو الأذى الذي نسبه لاحقا إلى مربيته. توفي والد سويفت والذي يدعى جوناثان هو الآخر قبل 7 أشهر من ولادة ابنه الأول والوحيد. لم يكد جوناثان يكمل عامه الأول حتى انفصل عن والدته أبيجيل، لم يرها لسنوات. وفي جزء من سيرته الذاتية يدعي سويفت أن المربية اختطفته، لكن بالنسبة إلى بعض كتاب السيرة الذاتية فذلك لا يعدو كونه مجرد حكاية مسلية. الأرجح أن والدته هجرته لأنها رحلت عنه مرة أخرى بعد لم شمل قصير جمعهما. لكن لقاء جاليفر بهذا الثدي الوحشي يجسد دون ريب ذكرى عاطفية متأصلة. إننا هنا نواجه يأس الطفل جوناثان وغضبه من غياب أمه المفاجئ، التي في تصور طفل لم يتعلم الكلام بعد قد استبدلت بها لأسباب مجهولة مرضعة بغيضة ذات ضرع مقيت. لم يلتقي جوناثان والدته مجددا إلا بعد أن صار في 20 من عمره. كان اللقاء سعى هو إليه، وبطريقة كثيرا ما ترى في من عانوا القمع العاطفي. وضع جوناثان ذكرى أمه في إطار مثالي على الرغم من علاقته الطفيفة بها. قال في النعي الذي كتبه بعد مماتها: إذا كان السبيل إلى الجنة هو التقوى والصدق والعدل والإحسان فإن أمي هناك. اندلع غضب سويفت المكبوت منذ أمد اتجاه والدته في وقت لاحق، ليس فقط في كتاباته المعادية للمرأة، ولكن أيضا في علاقاته مع النساء. كان يعاملهن بغضب فاتر وصامت، أو حتى بعنف جسدي. كان يعاني كبتا جنسيا. كتبت فيكتوريا جليندنينج إحدى كاتبات السير الذاتية في العصر الحديث، تقول: كان يحافظ على صقيع عاطفي دائم مع النساء المقربات إليه. لا يمكن المخاطرة بذوبان الجليد. لا يمكن لأحد أن يمارس سلطة عليه، سلطة إذابة رابطة جأشه، سلطة أن يؤذيه. كانت منافذه العاطفية الممكنة محدودة وآمنة، إذ لم يجدها إلا مع النساء الضعيفات الخاضعات. إن اشمئزاز سويفت من الحميمية طوال حياته وخوفه الضمني من الاتصال العاطفي أو الهشاشة إن هما إلا استجابات دفاعية لطفل حرم من الرعاية العاطفية. طفل كان عليه أن يتعلم سريعا كيف يعتني بنفسه. لقد خلت حياة الطفل جوناثان من البالغين، فلم يعتني به أحد بشكل خاص، ولا اهتم هو لأحد. قد يظهر بعض الأشخاص شديد الحساسية إدراكا خارقا للعمليات العميقة الخفية التي تجري داخل الجسم والعقل. رأينا هذا من قبل مع عازفة التشلو جاكلين دوبيري والراقصة جوان، اللاتين توفيتا بالتصلب الجانبي الضموري. وقد حدث هذا مع سويفت الذي توقع إصابته بالخرف قبل وفاته ب13 عاما، في وقت
كان ما زال يتمتع فيه بصحة جيدة. كتب في قصيدته أبيات عن موت الدكتور سويفت، يقول: السيد المسكين يزوي سريعا، ترى ذلك في وجهه صريحا، ذاك الدوار القديم في رأسه لن يتركه أبدا حتى يلقى حتفه، وفوق ذلك ذاكرته تزول ولا يتذكر ما يقول، لا يمكنه تذكر أصدقائه، وينسى آخر مرة أين تناول غدائه. وقد عبر عن نفس الهاجس في أثناء سيره مع صديق حينما رأى شجرة متهدلة، فقال: سأكون مثل تلك الشجرة، سأموت من الأعلى أولا. مات سويفت في عمر 67، التي تعد سنا متقدمة إلى حد ما في عصره. كانت سنواته الأخيرة أشبه بترد عتيد داخل غياهب الخرف، بيد أنه استطاع وهو على فراش الموت أن ينطق بالحكمة المؤثرة، وإن خرجت بشكل روتيني دون وعي منه. كتبت جليندينينج تقول: في أحد الأيام في الأشهر الأخيرة الحزينة، يوم الأحد 17 من مارس عام 1744، كان سويفت جالسا على مقعده حينما مد يده لينتزع سكينا ملقاه على الطاولة. أزاحتها آن ريدجواي بعيدا عن متناوله، فهز كتفيه وأخذ يتأرجح للأمام والخلف قائلا: أنا ما أنا عليه، ومضى يردد الكلمات: أنا ما أنا عليه، أنا ما أنا عليه. يبلغ متوسط العمر المتوقع لمريض الزهايمر من التشخيص إلى الوفاة 8 سنوات، بغض النظر عن السن التي يظهر فيها المرض. في حالات نادرة قد يحدث ذلك في سن مبكرة كما العقد السادس من العمر، وذلك هو ما حدث مع السيدة أوجاست دي، المرأة ذات 51 ربيعا، والتي أدخلت إلى مستشفى الأمراض النفسية في فرانكفورت عام 1901 بتاريخ من العادات السلوكية الغريبة غير المبررة والانفجارات العاطفية وسقطات الذاكرة. بلغ ضعفها الذهني والجسدي المتفاقم ذروته قبيل وفاتها بعد 4 سنوات من دخول المستشفى. لم يعرف لحالة السيدة دي تشخيص، ولكن بعد وفاتها انتهى مرضها بأن حمل اسم طبيبها النفسي العبقري ألويس الزهايمر، رغم أن التدهور الذي عانته السيدة دي كان يشبه خرف الشيخوخة، والذي اعتقد في السابق أنه نتيجة طبيعية، وإن كانت مؤسفة للشيخوخة، فإن السن الصغيرة نسبيا لمريضة الزهايمر أخبرته بأنها تعاني مرضا لم يكتشف بعد. أتاحت التقنيات المختبرية الجديدة في ذلك الوقت إجراء تشريح لمخ السيدة دي، والذي أسفر عما يعرف الآن بأنه السمة المميزة للتشخيص. تغيرات مرضية في أنسجة المخ ينفرد بها هذا المرض، تختفي الألياف العصبية الطبيعية ويحل محلها تشابكات من خيوط غريبة تسمى الليفات، مقرونة بلويحات يصفها ديفيد شينك بأنها كتل بنية قشرية، مزيج من الحبيبات والخيوط القصيرة الملتوية، كأنها مغناطيس دبق للنفايات المجهرية. بعد العمل الرائد للزهايمر بتنا الآن نعرف أن الخرف ليس جزءا لا يرحم من التقدم في السن، وإنما هو مرض. طرحت نظريات مختلفة لتفسير الزهايمر، ولم يكن أي منها مقنعا
حتى الآن. اكتشف منذ بضع سنوات أن المخ المصاب بمرض الزهايمر يحتوي على مستويات أعلى من المعتاد من الألمنيوم، فيما حدا بكثير من الناس إلى التخلص من أواني الألمنيوم الخاصة بهم على أمل درء المرض. ولم يعرف إلا في وقت لاحق أن وجود هذا المعدن في المخ كان نتيجة لعملية الانحلال وليس سببا لها. والأغرب كان العثور على التشابكات واللويحات في أدمغة أشخاص لم تظهر عليهم خلال حياتهم أي علامة على الإطلاق من معاناتهم بسبب مرض الزهايمر. سبق وتحدثنا عن اكتشافات مماثلة لخلايا سرطانية في أثداء نساء لم يصبن بأي أورام خبيثة سريرية، أو في بروستاتا رجال ماتوا بصحة جيدة في سن كبيرة. ثم أتى المثال الأهم في الدراسة التي انتهت حديثا على الراهبات ومرض الزهايمر. كانت الأخت ماري المقياس الذهبي لدراسة الراهبات. كانت امرأة بارزة حصلت على درجات عالية في الاختبارات المعرفية قبل وفاتها عن عمر يناهز 101 سنة. والأغرب هو أنها حافظت على هذا المركز الرفيع على الرغم من وجود وفرة من التشابكات الليفية العصبية ولويحات الشيخوخة، الآفة الكلاسيكية لمرض الزهايمر. يحظى الرأي العلمي العالمي بتأييد متزايد يشير إلى مرض الزهايمر باعتباره أحد أمراض طيف اضطرابات المناعة الذاتية جنبا إلى جنب مع التصلب المتعدد والربو والتهاب المفاصل الروماتويدي والتهاب القولون التقرحي والعديد من الاضطرابات الأخرى. أكرر إن الأمراض التي ينقلب فيها جهاز مناعة الجسم ضد نفسه في أمراض المناعة الذاتية يحدث خلط بين ما ينتمي إلى الجسم وما لا ينتمي إليه، أي الأجسام الغريبة التي ينبغي مهاجمتها. عدوانية المناعة الذاتية هو المصطلح الذي وصف به الباحثون الروس مؤخرا مسار مرض الزهايمر. اكتشف الأطباء الكنديون ارتفاعا في معدل الإصابة بأمراض المناعة الذاتية في أفراد أسرة مريض الزهايمر، مما يشير إلى وجود استعداد وراثي مشترك. وقد نجح إبطاء التهاب أنسجة المخ في داء الزهايمر، والذي أطلق عليه مجموعة من العلماء الإيطاليين الشيخوخة الالتهابية باستخدام نفس الأدوية المضادة للالتهاب والمستخدمة في علاج التهابات المفاصل. كذلك عثر الباحثون الإسبان على مكونات من الجهاز المناعي بما فيها الخلايا المناعية والمواد الكيميائية المتخصصة في أنسجة أدمغة المرضى. كما تعرف العلماء على أجسام مضادة فريدة تحارب المخ يصنعها جهاز المناعة المشوش. وفقا للباحثين النمساويين، من شبه المؤكد أن الجهاز المناعي يلعب دورا في عملية التنكس العصبي في مرض الزهايمر. تنطوي جميع أمراض المناعة الذاتية على اختلالات في نظام ضبط فسيولوجيا الضغط النفسي بالجسم، لا سيما التدفق الهرموني المنبعث من الوطاء. تتكلل فورة الهرمونات تلك بإفراز الغدة الكظرية لهرموني الكورتيزول والأدرينالين. أظهرت العديد من الدراسات استجابات مضطربة للضغط الفسيولوجي في مرضى الزهايمر، بما في ذلك الإنتاج غير الطبيعي
لهرمونات الوطاء والغدة النخامية والكورتيزول في البشر المصابين بمرض الزهايمر. وفي النماذج الحيوانية للخرف يوجد إفراط في إنتاج الكورتيزول يوازيه ضرر مساو يلحق بالحصين. دكتور كاي سونغ هو باحث معروف دوليا بجامعة كولومبيا البريطانية ومؤلف مشارك لكتاب حديث بعنوان أساسيات علم المناعة العصبية النفسية. يقول دكتور سونغ: لا أزال مقتنعا بأن مرض الزهايمر هو أحد أمراض المناعة الذاتية، وأن ما يستحثه في الغالب هو الضغط النفسي المزمن الذي يؤثر بالسلب في جهاز المناعة المسن. كما رأينا فإن المراكز العاطفية في المخ تؤثر بعمق في العمليات العصبية والهرمونية لاستجابة الضغط النفسي، ويعد قمع المشاعر السلبية مثل الحزن غير الواعي والغضب والبغض الذي عاناه جوناثان سويفت نتيجة الحرمان المبكر مصدرا مزمنا وحاسما للضغط النفسي القاتل. أشار الباحثون بجامعة أوهايو إلى أن العواطف السلبية في مرض الزهايمر مثلما هي في الأمراض المناعية الأخرى تعتبر أحد عوامل الخطر الرئيسية لظهور المرض في نهاية المطاف. أشهر من عانى مرض الزهايمر في العالم هو رونالد ريجن. عندما شخص ريجن لأول مرة في عمر 83 بعد 6 سنوات من انتهاء فترته الرئاسية الثانية، كتب بمرارة في خطاب وداعه للشعب الأمريكي يقول: ها أنا ذا على مشارف رحلة ستأخذني إلى مغيب حياتي. كان ترديا طويلا ومؤسفا. عانى ريجن شأنه شأن سويفت صدمة في طفولته. كان والده جاك مدمنا للكحوليات. يقول إدموند موريس في سيرته الذاتية غير التقليدية الهولندي مذكرات رونالد ريجن: لم يستطع الهولندي في 4 من عمره أن يستوعب أن أباه اعتقل بتهمة السكر في الأماكن العامة. ظل الصبي الحالم دمث الخلق غافلا عن الثمن الباهظ الذي دفعه مقابل إدمان أبيه للكحوليات. لم يفهم لماذا كانت أكياس الفشار الطازج تعلق حول عنقه هو وشقيقه نيل في فترة ما بعد الظهيرة المخصصة للعب البيسبول، ويطلب منهما الذهاب لبيعها في مدينة الملاهي. كان موريس كاتب السير الذاتية الفطن مخطئا هذه المرة، وإن انطوى كلامه على شيء من الحقيقة، فإذا كان الصبي الصغير غير مدرك ذهنيا لعار الأسرة فقد امتص عاطفيا جميع الذبذبات النفسية السلبية للمنظومة الأسرية المفعمة بالضغط. الانغلاق العاطفي وتجاهل الواقع هما جند الصفوف الأمامية لدى العقل، ونتيجة لذلك استطاع المتحدث البارع أن يتكلم بلغة الأفكار ولكن ليس بلغة العواطف الصادقة. أصبحت عبارة ما من كلمات تصف ما أشعر به حقا شعار ريجن. يقول موريس: صارت تلك مقولته المحفوظة للتعبير عن العواطف المنتظرة منه. إذا حدث الانغلاق العاطفي في سن مبكرة خلال المراحل الحرجة لتطور العقل، فإن قدرة المرء على إدراك الواقع قد تتعطل من دون رجعة. وقد واجه ريجن صعوبة طوال حياته في فصل الحقيقة عن الخيال. تقول خطيبة سابقة له:
كان عاجزا عن التمييز بين الحقيقة والوهم، ما يعني أن الخيال قد حل محل الحقيقة المؤلمة في ذهن الطفل وفي ذهن الرجل البالغ فيما بعد. كانت ذاكرة ريجن انتقائية، هكذا كتب الناشر والمحرر مايكل كوردا في سيرته الذاتية الخاصة حياة أخرى، التي نشرت في عام 1999، حيث يقول: عرف عنه أيضا خلطه بين الخيال والواقع، فقد حكى ذات مرة للفائزين بميدالية الشرف قصة طيار حربي في القوة الجوية الثامنة، أخبرهم بأنه عندما أصيبت طائرة الطيار بنيران المدفعية المميتة أمر طاقمه بالهبوط بالمظلة، وعندما أوشك هو على القفز من الطائرة المشتعلة اكتشف أن رجل المدفعية ما زال عالقا في برجه، حيث كان مصابا وعاجزا عن الخروج من الفتحة أعلاه ومرعوبا من الموت وحيدا، فإذا بالطيار ينزع مظلته ويستلقي على الأرض بحيث يتمكن من إدخال ذراعه في فتحة البرج والإمساك بيد الفتى المحتضر، وقال له: لا تحزن يا بني، سنهبط معا. بينما اصطدمت الطائرة بالأرض فاضت عين ريجن وأعين الفائزين بميدالية الشرف بالدموع. المشكلة الوحيدة، كما اكتشفت الصحافة بعد فترة وجيزة، أن ذلك لم يحدث قط، كان مشهدا من أحد الأفلام نقله الرئيس عن غير قصد إلى الحياة الواقعية. تكثر النوادر المماثلة عن ريجن، وكذلك القصص التي تبين ضعف تذكره للأشخاص المقربين له. ذات مرة ناداه ابنه البكر قائلا: أبي، هذا أنا ابنك مايك. بينما ينظر إليه ريجن ويطرف له بعينيه دون فهم بين مجموعة من زملائه الطلاب. ذات مرة قبل أن يصبح رئيسا وصف ريجن نفسه بأنه قلب الإعصار الهادئ الخاوي، وكتب موريس قائلا: إن شخصية رونالد ريجن لطالما اكتنفتها عزلة هائلة، تغمد الطفل هدوء غريب أشبه بشلل في الإحساس. إن الغرض من ذلك الشلل الدفاعي المستحث ذاتيا واضح، مثلما قالت إحدى النساء الأخريات اللائي رفضن مساعي ريجن الشاب: لطالما عرفت أن الهولندي محصن ضد الأذى. لكن الهولندي، وهو اللقب الأول لريجن منذ عمله مذيعا في الإذاعة، لم يكن محصنا ضد الأذى. لقد دفن الألم والغضب عميقا، وظهر كبته العاطفي الناجم عن ذلك في أبهى صورة عندما وصف واقعة حدثت لدى وصوله ذات يوم إلى المنزل وهو في 11 من عمره، ليجد والده خارج المنزل ثملا. قال: كان جاك مستلقيا على الثلج، ذراعاه ممدودتان، مستلقيا على ظهره. كان ثملا غائبا عن العالم. وقفت إلى جواره لدقيقة أو 2، شعرت بنفسي تمتلئ غما على والدي عندما رأيت ذراعيه ممدودتين كما لو أنه مصلوب. وهذا كان حاله بالفعل، شعره غارق في الثلج الذائب، يشخر بينما يتنفس. لم أستطع الشعور بأي ضغينة ضده. تكشف عبارة لم أستطع الشعور بأي ضغينة ضده عن غضب الشاب اتجاه والده. غالبا ما يرى المرء في العلاج النفسي هذا النوع
من الإثبات بالنفي، حيث يظهر المتحدث بطريقة عفوية عدم شعوره بعاطفة معينة، عادة ما تكون الغضب، والتي لم يسأل عنها في المقام الأول. من شأن اعتراف كهذا أن يحمل من الصواب أكثر مما يعرف، فلئن كان عاجزا عن الشعور بأي ضغينة فعلا، فذلك يرجع فقط إلى أن وعيه بالمشاعر قد تعطل منذ فترة طويلة. إنه يقول دون وعي منه إن غضبه يقبع خارج حدود الوعي، وهذا التأكيد السلبي. لم أستطع الشعور بأي ضغينة. يمثل الصراع الداخلي بين ذلك الغضب وقوى القمع. كانت ريجن على ما يبدو منغمسة في ذاتها وغارقة في ضغوطات الزواج برجل مخادع ومدمن للكحول. لم تكن حاضرة من أجل أطفالها، تماما مثلما لم يكن رونالد ريجن حاضرا من أجل أطفاله فيما بعد. غالبا ما يكون ترياق الطفل الذي ينقذه من غضبه لما يعانيه من تجاهل هو إضفاء سمة المثالية على أمه، وهو ما فعله ريجن على الأرجح. صار عمق إنكاره أوضح عندما أصيبت نانسي بديلة أمه وزوجته الثانية المخلصة وراعيته بسرطان الثدي. وقعت مهمة إبلاغ الرئيس على عاتق طبيبهم جون هاتون. يقول إدموند موريس في أكتوبر عام 1987: نانسي ريجن مصابة بسرطان الثدي. تأهب جون هاتون لإبلاغ رونالد ريجن بالخبر بعد اجتماع مجلس الطيران المدني في 5 أكتوبر. سيد الرئيس، أخشى أن لدي أخبارا سيئة فيما يتعلق بفحص الأشعة السينية لثدي السيدة الأولى. هكذا قالها دون سابق معرفة بقوة إنكار الهولندي. استمع ريجن وهو جالس إلى مكتبه وقلمه في يده، ثم قال بهدوء وحزم: حسنا، أنت الطبيب وأنا واثق من قدرتك على الاعتناء بالأمر. وانتهت المقابلة. عاد جون حائرا إلى السكن وقال: سيدة ريجن، الرئيس مصدوم لدرجة تمنعه من قول أي شيء. وبقى معها حتى وصل رونالد ريجن مثقلا بعد بأعباء العمل. تبادلا تحيات محرجة بلا ذكر للخبر، وخرج هاتون أكثر حيرة. لا تدل هذه الأمثلة على انعدام عواطف صاحبها، إذ يمكن لشخص يفتقر بالفعل إلى الاتصال العاطفي أن يتظاهر على الأقل بأنه يحس شعورا مشابها، وعلى العكس من ذلك يمكن للعواطف أن تكون غامرة لدرجة يصعب معها الإحساس بها عن وعي، في حين أنها تمارس نشاطها كله من الناحية الفسيولوجية. ها نحن الآن نشهد مجددا أن تجنب الإحساس بالعواطف يعرض الناس في الواقع لضغط فسيولوجي أشد وأطول أمدا، ولأنهم غير واعين بما يدور بداخلهم يصبحون عاجزين عن حماية أنفسهم من عواقب الضغط النفسي. زد على ذلك أن التعبير الصحي عن العواطف في حد ذاته يقلل من الضغط النفسي. إن التغيرات الهرمونية والمناعية المزمنة الناجمة عن الضغط النفسي تمهد الأرض الفسيولوجية لأمراض مثل الزهايمر. يوجد تناقض هائل بين الفقر العاطفي المستتر خلف لغة الأفكار في الكتابات الشخصية لريجن خلال سنوات دراسته الجامعية،
واللغة العاطفية الثرية للراهبات اللائي نجين في سن الشيخوخة دون الإصابة بمرض الزهايمر. كانت العلاقة بين الحكايات العاطفية الثرية التي كتبتها بعض الراهبات الشابات وبين نجاتهن اللاحقة من الخرف ملحوظة. أما اللائي أظهرت كتاباتهن شحا في العواطف فقد انتهينا مثلما انتهى ريجن بمرض الزهايمر. تتسم حياة جميع مرضى الزهايمر الذين اعتنيت بهم خلال سنوات ممارستي الطب الأسري بالعواطف المكبوتة. التقيت العديد من البالغين الذين يعتنون الآن بآباء مسنين من مرضى الزهايمر، وقد أفاد جميعهم بوجود فقد أو حرمان عاطفي مبكر في حياة آبائهم. قال لي أحدهم: مات والد أمي عندما كانت صغيرة جدا، أظنها كانت في 10 أو 11 تقريبا. كانت الأسرة تعيش حينئذ في فانكوفر، لكن والداي أمي كان قد أرسلها إلى جيبسونز للعمل خادمة في أحد المنازل ذلك الصيف. كان هذا في الثلاثينيات. كانت والدتي تعمل في جيبسونز عندما مات أبوها. ذهبت شقيقة أمي الكبرى وأعادتها إلى فانكوفر. عندما وصلت إلى المنزل قالت أمها لأختها: لماذا أعدتها؟ قالت أمام والدتي: كان تصرفا قاسيا لدرجة صاعقة. وقال رجل تعاني والدته أيضا الزهايمر: لقد اكتنف نشأتي قدر هائل من التوتر. اختبأت الأشياء تحت سطح هادئ. كل ما قالته أمي كان في غاية اللطف، لكن لغة جسدها كانت دائما تقول: إليك عني. لم تبح بأي شيء لطالما شعرت خلال نشأتي بأني لا أفهم ما يجري. يمكن للآخرين ملاحظة ما يخفيه الشخص المكبوت عاطفيا عن نفسه، وهذا ما فعلته ممثلة هوليوود الشهيرة التي عرفت رونالد ريجن نجما سينمائيا صاعدا، لكنها ظلت غير متأثرة بسحره. ومع ذلك ينقل موريس عنها قولها: مسني اليأس الكامن خلف هزله العصبي المتواصل. ذات مرة سأل موريس الرئيس عن أكثر ما طاق إليه في شبابه. يقول المؤلف: ران صمت طويل في محاولة منه للتملص من السؤال، ثم أجاب ريجن أخيرا بأن أكثر ما افتقده لم يكن وجود شخص محب. قال: بل افتقدت وجود شخص أحبه. يقول موريس: دونت الكلمات وميزتها بحلقة مزخرفة يستخدمها كتاب السيرة الذاتية، وتعني إنه يشعر بعكس ما يقول.